في أحد الأيام في بلدة صغيرة قام أستاذ فلسفة معروف بأسلوبه الفريد في التدريس بزيارة خاصة إلى مدرسة ابتدائية. وفي يوم زيارته وصل إلى أحد الفصول الدراسية وفي عينيه بريق مثير للاهتمام وجرة زجاجية فارغة كبيرة مدسوسة تحت ذراعه. وقد لفت هذا انتباه الأطفال على الفور مع جو من الغموض المرح. كان من الواضح أن هذا لن يكون يومهما الدراسي المعتاد. ووضع الجرة على الطاولة أمام الجميع، ثم أخرج من تحت الطاولة كومة من الحجارة الكبيرة، كل منها بحجم قبضة اليد. بعناية بدأ بوضع هذه الحجارة في الجرة واحدة تلو الأخرى حتى لم يعد يتسع لها. التفت إلى الفصل وسأل: هل هذه الجرة ممتلئة؟ رأوا أنه لا يمكن للجرة استيعاب المزيد من الحجارة، وأجابوا الطلاب: نعم. ولدهشتهم أخرج الأستاذ كيساً من الحصى وبدأ بسكبهم في الجرة، ثم هزها قليلاً، وكانت الحصى أصغر بكثير من الحجارة وتدحرجت في المساحات المفتوحة بين الحجارة. مرة أخرى سأل الفصل: هل هذه الجرة ممتلئة الآن؟ بدأ بعض الطلاب في فهم وجهة نظره وترددوا، لكن الكثيرين وافقوا مرة أخرى: نعم، الآن ممتلئة. ثم أخرج الأستاذ كيساً من الرمل وبدأ في سكبه في الجرة. ملأت الحبيبات الصغيرة جميع الفراغات البينية المتبقية بين الحجارة والحصى. سأل للمرة الثالثة: هل الجرة ممتلئة الآن؟ استجاب الطلاب الذين يتابعونه: على الأغلب لا. أخيراً قام الأستاذ بسكب إبريق من الماء في الجرة، مما أدى إلى تشبع الرمال. عندها فقط وافق على أن الجرة كانت ممتلئة بالفعل. نظر إلى طلابه وأوضح لهم: أريدكم أن تدركوا أن هذه الجرة تمثل حياتكم. الحجارة هي الأشياء المهمة لعائلتك وصحتك وأصدقائك، الأشياء التي لو ضاع كل شيء وبقيت فقط ظلت حياتك مليئة. الحصى هي الأشياء الأخرى التي تهم: وظيفتك، منزلك، سيارتك. الرمال تمثل الأشياء الصغيرة، الأشياء التافهة. وتابع: إذا وضعت الرمل أو الحصى في الجرة أولاً فلن يكون هناك مكان للحجارة. الشيء نفسه ينطبق على الحياة. إذا كنت تقضي كل وقتك وطاقتك على الأشياء الصغيرة والمهام اليومية والمهام الدنيوية، فلن يكون لديك مساحة أبداً للأشياء الأكثر أهمية حقاً. الحجارة هي تلك الأشياء الحاسمة لجوهرك الحقيقي وسعادتك. إنها تمثل قضاء وقت ممتع مع أحبائك والعناية بصحتك، ولكن أيضاً متابعة أحلامك وشغفك. إذا لم تحدد أولوياتك فقد تجد في النهاية أنك أهملت الأجزاء الأكثر أهمية في حياتك. ثم خلص بقوة: تأكد من وضع الحجارة أولاً. إنهم الأساس والركائز الأساسية الخاصة بك. إنهم عائلتك، صحتك، أحلامك. لا تدع الحصى والرمل والمهام الثانوية والروتين والتفاهات لها الأسبقية عليها. وفي نهاية رحلتك فإن الحجارة هي التي ستزن أكبر قدر في وعاء حياتك وستحدد قيمتها ومعناها. دع حياتك تكون مدفوعة بالأشياء التي تثري روحك والتي ترضي روحك والأكثر أهمية. وعندما أنهى الأستاذ حديثه رفعت طالبة مفكرة يدها وسألت: لكن يا أستاذ، ماذا عن الماء؟ أين يتناسب ذلك
مع حياتنا. ابتسم الأستاذ لسؤالها الماكر وأجاب: الماء. يشير الماء إلى أنه بغض النظر عن مدى امتلاء حياتك، هناك دائما مساحة لتناول فنجان من القهوة أو الشاي مع صديق. بغض النظر عن مدى انشغالك، هناك دائما مساحة للحظات صغيرة من الفرح والاسترخاء والتواصل مع الآخرين. في حياتنا غالبا ما نجد أنفسنا نتنقل بين الأولويات، ونحاول التوفيق بين كل شيء وساعات اليوم المحدودة. نحن ننشغل في صخب وضجيج المهام الصغيرة لدرجة أننا ننسى أحيانا ما يهم حقا. هذه الجرة حياتنا، إنها ليست لا نهائية، لديها مساحة كبيرة فقط. فإذا اخترنا أن نملأها أولا بالرمل والحصى العادي منها والمحيط، فإننا لا نترك مجالا للحجارة والأشياء ذات القيمة الحقيقية والمعنى. لذلك أحثك على التركيز على أحجارك أولا: عائلتك، صحتك، عواطفك، وأحلامك. هذه هي جوانب حياتك التي يتم تجريدها من كل شيء آخر، وستظل تشعر بالرضا والرضا. اعتني بهذه الأحجار الكريمة أولا. خصصوا وقتا لمن تحبهم وتهتم بهم. رعاية صحتك الجسدية والعقلية. اتبع شغفك بلا خوف، وأثناء قيامك بذلك لا تنسى أبدا إفساح المجال لتعلم النمو. هذا هو الغير المتوقع والغير المخطط له. هذه هي القهوة مع صديق، والضحك العفوي، لحظة الفرح المشتركة. حتى عندما تبدو الحياة ممتلئة جدا، هناك دائما مجال لهؤلاء. هناك دائما مساحة للتواصل، للراحة. إنها المهام والمسؤوليات الضرورية، ولكن لا ينبغي أن تستهلك كل وقتك أو طاقتك. لا ينبغي لها أن تزاحم المساحة المخصصة لك في النهاية. تذكر أن الأمر لا يتعلق بالحصول على حياة مزدحمة مليئة حتى أسنانها، بل يتعلق بعيش حياة مرضية، غنية بالتجارب التي تهمك حقا. الأمر لا يتعلق فقط بإحصاء الأيام، بل بجعل الأيام محسوبة. يتعلق الأمر بموازنة الحجارة والحصى والرمل والماء بطريقة تثري حياتك وتجلب لك السعادة الحقيقية.